أعزائي الطلبة، المحاضرة 11 من مادة البيولوجي العملي بعنوان Bacterial Growth Requirement البارت 2. خدنا الجزء الأول اللي هو Physical Requirement، واليوم ناخذ Chemical Requirement. Chemical Requirement ناخذ أول عنصر هو الكربون. make up 50 degree of percent of dry white of cell، يشكل 50% من وزن الخلية الجافة. structural backbone of all organic compound، وهو العمود يعني شلون مثل نقول العمود الفقري أو العنصر الأساسي التركيبي للمكونات العضوية. أولا الكيمو هيتيروتروفز اللي هو مكتسب obtain carbon from their energy source from lipids, proteins and carbohydrates. يتم الحصول على الكربون من الدهون والبروتينات والكربوهيدرات. أما الثاني اللي هو الكيمو أوتوتروفز الأوتوتروفز and الفوتو أوتوتروف obtain carbon from carbon dioxide اللي هو CO2. الأكسجين organisms that use molecular oxygen produce more energy from nutrients than anaerobes. العناصر أو الأحياء المجهرية أو الكائنات بشكل عام تستعمل جزيئة الأكسجين، تنتج طاقة من النيوترانتس اللي هي الأغذية ذان الانيروبز الغير هوائية. can classify microorganisms based on their oxygen requirement. يمكن تصنيف الأحياء المجهرية على أساس استعمالها أو احتياجها إلى الأكسجين. هنا عندنا 5 أنواع أو 6 أو أي obligate aerobes. الobligate يعني إلزامي، قبل لا أشرحها معناها تحتاج الأكسجين للعيش. نلاحظ require oxygen to live، تتطلب الأكسجين للحياة. disadvantage اللي هي المساوئ مالتها oxygen dissolves poorly in water. example pseudomonas common nosocomial pathogen. B facultative anaerobes، هنا اختيارية لا هوائية، ممكن العيش بدون الهواء وممكن العيش بوجود الهواء. can use oxygen but can grow in its absence، ممكن العيش بالأكسجين بوجوده ويمكن النمو أيضا بغيابه. have complex set of enzymes. examples E. coli اللي هي Escherichia coli, Staphylococcus, yeast and many intestinal bacteria. C. obligate anaerobes، هنا إلزامية غير هوائية، ما ممكن تعيش بوجود الأكسجين. فهنا نلاحظ cannot use oxygen and are harmed by the presence of toxic form of oxygen. هنا ممكن أيضا يعني أبدا لا يعيش بوجود الأكسجين ويصير كسم لها الأكسجين، مثل بكتيريا البوتشيلينيوم اللي تسبب الجنجرينا. هنا من الطرق الوقائية أو العلاجية لهالجنجرينا تعرضهم بغرف توفر الأكسجين بكميات كبيرة حتى يتم القضاء على البكتيريا. Aerotolerant anaerobes cannot use oxygen but tolerant its presence، لازم يتوفر بكميات كبيرة. can break down toxic form of oxygen، يعني أهم شيء ما يتوفر الأكسجين وما يتواجد حتى تمكن يعني يمكنها من العيش. example lactobacillus carries out
out for fermentation regardless of oxygen presence. E. Micro aerosols require oxygen but at low concentration. تتطلب أكسجين لكن بتراكيز واطية أو قليلة. Sensitive to toxic form of oxygen. Example Campylobacter. Toxic form of oxygen. أشكال الأكسجين السمية. أولا singlet oxygen, extremely reactive form of oxygen present in phagocytes cells. هو يعني معناه انه العنصر التفاعلي للأكسجين الموجود بالخلايا البلعومية. اثنين سوبر أكسيد free radicals, extremely toxic and reactive form of oxygen. هو السمية تفاعله العالي بشكل الأكسجين. All organisms growing in atmospheric oxygen must produce an enzyme superoxide dismutase to get rid of them. كل الأحياء المجهرية أو الكائنات الحية تنمو بالأكسجين الجوي. يجب الحصول على يعني تمتلك انزيم نسميه سوبر اوكسيد dismutase to get rid of them للتخلص من سمية الأكسجين. ال SOD is made by aerobes, facultative anaerobes and aerotolerant anaerobes but not by anaerobes or microaerophils. الرياكشن راح يكون O2 زائدا O2 زائدا 2H يعطينا H2O2 زائدا O2. ثلاثة هيدروجين بيروكسيديز H2O2 اللي هو الأكسجين الصناعي. بيروكسيد ion is toxic and the active ingredient of several antimicrobials. هو عنصر سمي لكنه تفاعله موجود بعديد من الانتي مايكروبيالز مثل البنزول بيروكسيد. There are two different enzymes that break down hydrogen peroxidase. تحطم ال H2O2 هناك انزيمين اللي هو الكاتاليز والبيروكسيديز. لاحظوا نهاية أي SE كل اسم كاتاليز بيروكسيديز معناه انه انزيم. الكاتاليز break hydrogen peroxide into O2 and O2. يحلل ال H2O2 إلى ماء وجزيئة أكسجين. Commonly produced by humans as well as many bacteria. يتم في الإنسان والعديد من البكتيريا. كاتاليز ال H2O2 راح يتحول إلى 2H2O زائدا O2 هيدروجين غاز بيروكسيديز بابلز. هنا راح يعطينا شكل الفقاعات. بيروكسيديز convert hydrogen peroxide into water. يتحول جزيئة ال H2O2 إلى ماء. بيروكسيديز H2O2 زائدا 2H يعطينا H2O. نيتروجين sulfur and phosphor. النيتروجين make up 40 degree percent of degree of dry cell white اللي هو 14 من حجم وزن أو وزن الخلية الجافة يشكلها. الكربون ايش قد كان 50%. use it to form amino acid DNA and RNA. النيتروجين جدا مهم تكوين أحماض الأمينية والدي ان اي والار ان اي. هنا source of نيتروجين مصادر النيتروجين منين راح تكون؟ عندنا 4 مصادر. بروتين موجود معظم البكتيريا. الأمونيوم found in organic matter. والنيتروجين غاز يتحصل من الغلاف أو الهواء الجوي موجود
أو بالتربة أو بهواية أماكن موجود. والنتريتس salt that's associated to give NO3. ومن الأملاح النتريت تحلل إلى تعطي NO3. السلفر use it to form proteins and some vitamins, thiamine and biotin. Source of sulfur والكبريت بروتين ماس بكتيريا هيدروجين سولفيت والسولفيتز هي أملاح تعطي SO4. أما الفسفور use it to form DNA, RNA, ATP and الفوسفوليبيد. Source مالته mainly inorganic phosphate, salt and buffer. Other elements potassium, magnesium and calcium are often required as enzyme cofactor. هاي كلها سامعها عوامل مساعدة في تبادلات cofactor. الكالسيوم is required for cell wall synthesis in gram positive bacteria. Trace elements عناصر many are used as enzymes cofactor commonly found in tap water. مثل من هاي العناصر الايرون الحديد والكوبر النحاس والموليبودنيوم والزنك. هذني العناصر الكيميائية بشكل عام اللي تحتاجها البكتيريا. طبعا خدتكم بشكل أساسي حتى ما تصير عليكم محاضرة كلش طويلة، وأي أحد عنده استفسار أو شرح للمحاضرة إن شاء الله أتواجد وياكم على الزوم، ولهنا تنتهي المحاضرة. مع السلامة.